عزيزتي إيلين، الآن انتهيت من فض حقائبي. أنت عظيمة ولست أدري ماذا أفعل بدونك. كل شيء يلزمني وضعته في الحقائب. 9 قمصان، 3 منها لا تحتاج للكي، أغسلها وأنشفها وألبسها، وأنت تعلمين أنني لن أفعل شيئا من هذا القبيل. ربطة العنق التي اشتريتها لي في العام الماضي وجدتها مع 5 جرافات أخرى. 5 جرافات تكفيك. أنت لن تخرج كثيرا ولن يدعوك أحد لحفلة، وإذا دعيت فلا تذهب. كما أحببتك لأنك تذكرت أن تضعي في حقائبي هذه الربطة، ربطة عنق قرمزية، واحدة من ملايين الأشياء الصغيرة التي تشد قلبي إليك. في مثل هذا الوقت من العام الماضي، بعد 8 أشهر من معرفتي إياك، في القطار الذي يسير تحت الأرض، 6:00، والناس مزدحمون، ونحن واقفان وأنت متكئة علي، فجأة قلت لك إنني أحبك، أريد أن أتزوجك. احمر خداك والتفت الناس إلينا. طيلة 8 أشهر عرفتك فيها لم أقل لك أنني أحبك. كنت أتهرب وأداري وأزوغ، ثم فجأة وسط الزحام في 6:00 مساء، حين يعود الناس التعبين مرهقين إلى بيوتهم بعد عمل شاق طيلة اليوم، فجأة خرجت الكلمة المحرمة من فمي، وكأنني محموم يهدي، لا أعلم أي شيطان حرك لساني، أي ثائر أثارني، ولكنني شعرت بسعادة عظيمة في تلك الساعة، في ذلك الجو الخانق، بين تلك الوجوه الكالحة المكدودة التي اختفت وراء صحف المساء. ولما خرجنا ضغطت على يدي بشدة، ورأيت في عينيك طيفا من دموع، وقلت لي إنك مهووس، أنت أهوس رجل على وجه البسيطة، ولكنني أحبك. إذا رأيت أن تتزوجني فأنت وشأنك. 8 أشهر وأنا أتهرب وأحاور وأحاضر، أحاضرك في الفوارق التي تفرقنا، والدين والبلد والجنس. أنت من إبردين في اسكتلندا وأنا من الخرطوم، أنت مسيحية وأنا مسلم، أنت صغيرة مرحة متفائلة وأنا قلبي فيه جروح بعد لم تندمل. أي شيء حببني فيك؟ أنت شقراء زرقاء العينين، ممشوقة الجسم، تحبين السباحة ولعب التنس، وأنا طوال عمري أحن إلى فتاة سمراء واسعة العينين، سوداء الشعر، شرقية السمات، هادئة الحركة. أي شيء حببك فيا؟ أنا الضائع الغريب، أحمل في قلبي هموم جيل بأسره، أنا المغرور القلق المتقلب المزاج. لا تتعب عقلك في تفسير كل شيء، أنت حصان هرم من بلد متأخر، وقد أراد القدر أن يصيبني بحبك، هذا كل ما في الأمر. تذكر قول شكسبير، كيوبيد طفل عفريت، ومن عفرتته أنه أصاب قلبي بحب طامة كبيرة مثلك. تضحكين ويقع شعرك الذهبي على وجهك، فتردينه بيديك، ثم تضحكين ضحكتك التي تحاكي رنين الفضة. عزيزتي إيلين، هذه هي الليلة الأولى بدونك منذ عام، منذ عام كامل، 365 ليلة، وأنت تشاركينني فراشي، تنامين على ذراعي،
تختلط أنفاسنا وعطر أجسادنا، تحلمنا أحلام، تقرأنا أفكاري، تحضرين أفطاري، نستحم معا في حمام واحد، نستعمل فرشاة أسنان واحدة، تقرأين الكتاب وتخبرينني بمحتواه فأكتفي بك فلا أقرأه. تزوجتني، تزوجت شرقا مضطربا على مفترق الطرق، تزوجت شمسا قاسية الشعاع، تزوجت فكرا فوضويا وآمالا ضمأ كصحارى قومي.